الجمعة 15 الشهر رياضي بيروت بيواجه عمشيت 5:45 المساء. السبت 16 الشهر الحكمة بيروت بيواجه بيبلوس 4 بعد الظهر. الأحد 17 الشهر الشانفيل بيواجه المتحد 4 بعد الظهر على LBCI وال LDC.